كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنوجدوا واحد الحرشه بحال ديال الزنقه، كتجي ساهله بزاف وناجحة 100% ومقادير بساط كيف ما كتشوفوا. نص كيلو ديال السميده رقيقه ديال الحلوى، كاس لاروب ديال الزيت ديال العنبه كيف ما كتشوفوا راه ما عامرش مزيان، الماء عادي ما مسخونش، معلقه كبيرة ديال السنيده، معلقه صغيرة ديال الخميره المعجونه، ومعلقة صغيرة ديال الخميره ديال الحلوى، بحال نص البكيه ديال خميره الحلوى. بسم الله نبدا. نحاولوا نديرو غير طريفات الصباع باش ما تعجنش لينا. خاص هاد الحبات ديال السميد كلهم يتلبسوا بالزيت، يعني كلهم يوصلهم الزيت. كيف ما كتشوفوا راه كلها وصلها الزيت. خدات ليا بالضبط ديروا نص كاس ديال الزيت، ما ديروش كاس لاروب، نص كاس الزيت. نحاولوا ما نعجنوهاش، غير كنديروها بطرف صبيعات صافي. وناخذ الجبانيه نقص فيها شوية هذه باش نقرصوها به كيف ما كتشوفوا حسب النص ديال الجبانيه. ناخذ نزيدو عليها الراس المعلقة كيف ما كتشوفوا ديال السنيده، ونخليو à part. ناخذ معلقه ديال السنيده كيف ما كتشوفوا عامرة ديال السنيده، ناخذ نص معلقه هنا اولا معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوى. صافي غنخلطوا السنيده والخميره ديال الحلوى مع السميده وشوية ديال الملح، راه نسيت ما بينتهاش لكم. صافي وناخذ الخميره نسوسوها وسط يدينا ونديروا شوية الماء باش تذوب. بحال هكا صافي ندير الماء. ما نعجنوش ديما، غير بطريفات صبيعات. غير ندير الماء حيت السميد راه كيشرب كيف ما نتوما عارفين، راه كيشرب بزاف. صافي ونخليوها ترتاح واحد 5 دقائق بما دهنا المقله واللي غنديرو فيها. صافي انا خديت المقله ديال المقله الثقيلة دهنتها بشوية ديال الزبدة، وخديت الشبيبينيه اللي نقصت ديال السميده والسنيده اللي نقصت في الاول، نحركها مزيان. صافي ونرشوا بها المقله، ما تكونش المقله تكون عادية ما سخونة ما والو. النص ديال هاد الكمية غادي نرشوا به المقله والنص الاخر نقرصوا به. صافي ونخويوه. صافي، دابا غنحطوها فوق البوطه طيب، وهي كطيب وكتشد في راسها، وانتم كدوروا بحال هكا في الجناب بحال هكا. انا اختاريت نطيبها فوق الفورنو، انا نوريكم حيت الراس ديالو كبير، ما نحتاجش نبقى ندور بحال هكا. كيف ما كتشوفوا راني شعلت الفورنو، غنحطها، راه العافية ديالو دايرة كيف ما كتشوفوا كبيرة، غتوصل ليا المقله كاملة، ونخليوها طيب على خاطرها. وما نقلبوهاش حتى تبان لينا كتحرك مزيان بحال هكا وبدات كتنشف، عاد نقلبوها. ملي كتنشف غناخذ الصينية وندير لها بحال هكا ونقلبها. صافي، وهي الحرشه ديالي موجودة دابا، طابت مزيان كيف ما كتشوفوا، هاي الذهبات، وهي الحريشه واجدة، كتجي مذهبه تبارك الله، حتى هي خصكم تجربوها، كتجي زوينة بحال ديال الزنقة وسهلة وبمقادير حتى هي بساط بزاف. يلا بسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.